بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ سبحان الوکیل الکفیل لا الہ الا اللہ سبحان الصمد المعبود لا الہ الا اللہ سبحان الملک القدوس لا الہ الا اللہ سبحان العزیز الجبار لا الہ الا اللہ سبحان الرؤوف الرحیم لا الہ الا اللہ سبحان العلی العظیم لا الہ الا اللہ سبحان الغفور الرحیم لا الہ الا اللہ سبحان الکریم الحکیم لا الہ الا اللہ سبحان الرقیب الحفیظ لا الہ الا اللہ سبحان اللطیف الخبیر لا الہ الا اللہ سبحان الغفور الودود لا الہ الا اللہ سبحان الخالق البارئ لا الہ الا اللہ سبحان الواحد الاحد لا الہ الا اللہ سبحان القائم الدائم لا الہ الا اللہ سبحان الحی القیوم لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَلَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم یا حنان یا منان یا حل المشکلات ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر سبحان اللہ رب العالمین سبحان اللہ وبحمدہ اللہم اغفر لی واہدنی وارزقنی وعافنی اعوذ باللہ من ضیق المقام یوم القیامہ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم سبحان العلی العظیم سبحان العلی الاعلی سبحانہ وتعالی سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم
سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحم فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الخالق البارئ لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان القائم الدائم لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا حنان يا منان يا حل المشكلات ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير سبحان الله رب العالمين سبحان الله وبحمده اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني أعوذ بالله
من ضيق المقام يوم القيامة. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان العلي العظيم، سبحان العلي الأعلى، سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحم، فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. جزاك اللہ خیر.